انا وا اضرب يا اخي. شو شو هاد يا زلمة؟ فوق لفوق لم تزبط. يا زلمة مش عارف يصير. اليوم يا جماعة رح نلعب لعبه الصراخ من الاخر، لهيك خلونا نكون جاهزين. ما تنسونا بزر like، وخلينا نقول بسم الله. ال level 1، طبعا لعبت ال level 1 معلم، جربت التجربة وكانت تعديلات ما تعديلات، لهيك رح نرجع نلعبه مشان افرجيكم اياه معلم. okay بسم الله على بركة الله. السلام عليكم، كيفك يا لا هيك معلم الوضع ما راح يعجبني ابدا، هيك الوضع يعني مو باللوز يعني من الاول معلم. طيب يلا هلا ان شاء الله راح يمشي الحال هيك تمام. نطلق لك عليكم على انزل، اطلع لفوق لفوق لم تزبط. يعني مش عارف يصير. شب شب كست شوي. ايوه خلينا نقول بسم الله الان معلم ونجرب الوضع شلون. نعمل retry. okay كيف الحال؟ كيف أر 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 جر. لم تزبط معي. لا خلص ولو هيك ما راح يمشي الحال. قرب نطلع لك لفوق، نطلع بشري ابوش ابوش. أزد اوبا هدي هد شوي أر شوي أر أر شوي أر. هاي باللوس جبناها. يلا بشك نعمل continue ونروح على level 2. يا سلام يلا بسم الله. okay level 2. أر أر وين وينك يا زمن؟ بدنا شوي يا زلمة. وبعدين معه انا شباب صغار ما راح اقدر اكمل هاللعبة. okay يلا بسم الله. روح خليك عم تروح روح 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 روح. يا اخي شو مالها اللعبة والله دوختنا يا اخي. شو هاد؟ قرب وجا جر شوي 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 عمل لك شوي يا سفتي يا زبالة. خرب بيت اللعبة يا زلمة. نط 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 نط. لك يا بين. تعبت والله تعبت. يلا نروح retry اشوف على نادي. okay عليكم، لازم اركز لازم اركز يا شباب، ما راح يمشي الحال. لازم اركز منيح واعدل. انا لحد الان ماني معدل حساسية المايك تبعتي، مشان هيك معلم الموضوع مو تمام. كل شوي عم بغير وبنزل بطلع بساوي بساوي، مش بعرف شو عم بيصير. خلص ركز. قرب قرب جر جر no no يا اخي تفو على الوضع. تك توك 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 نط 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 ولا شوي نط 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 نط. ايوه نط يا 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 انا رح نططت وجيت لعند صاحب ولك نط نط أر. بومتا. هاي باللوز. هاي والله والله damn يا زلمة، نعمل spin معلم وضع باللوز. okay اعطوني كم؟ اعطوني 20 بس. تفو عليك يا زلمة، شوي 20 بس. هاي اول مستوى، ثاني مستوى خلصنا تمام. okay المستوى الثالث نجرب. بسم ابو شريك. شو لك، شو هدول كانت الشواك اللي فوق يا زلمة؟ damn. قرب وجرب يا معلم وما في يلا هالمرة الوضع رح يكون باللوز معلم. س س سيب س قرب يا مندوب. زبطت ما زبطت. يا ربي يا الله معلم. okay ركز عليكم هالمرة، مرة انا مش رايدك، انا مش زعلان، انا و اضرب يا اخي. شو شو هاد يا زلمة يا زلمة؟ ميستا نعم جنونك. ايش بلا الخرا هذا؟ فو عليك يا حيوان، هاي شكلك يا زلمة. قرب وجرب. عب. نزيد. اوه شو صار؟ زدت شوي معلم، شو صار هون؟ okay 6 معلم. لا لا عاش نعيش.